إلى كل من يتهم الحشد الشعبي بالميليشيات أو العصابات الخارجة عن القانون. أنا الحشد المقدس، احترم لا جيك. أنا ضيجة نفس بالقاع تلقاني، أنا فركة خشم لليابسين خشوم، أنا الحزم انفشق بحبال شرياني، أنا الوياك مخفو شغل بس بالطيف، أنا جيت وبحلمك روح وقراني، يم عيون جدك عش السلايات وعلى طراقات ابوك الحمزة وصاني، الما شايفني يرفع قدوة إلا يشوف، لا يرفع لعين الراد عنواني، أظن شايف البيرغ لو صفق عروس، هذا أنا وصفقت بروس عدواني، اللي يسولف على الحشد مطلوب للعباس، اللي يسولف على الحشد مطلوب للعباس، ليش مضيق خلقك فزعة اخواني؟ اقول لك هاك دم تقول لها شطوك ايش عسبالك الشغله ويعني شطاني، العراق وياي بالساتر وادور مال، ترى اللي يتعامل ويا حسين مو اني، انا الوقف المغيسل تك رجل وياي سلفن بالزلم لحسين مجاني، اقول لك هاك دمي قل لها شطوك ايش عسبالك الشغله ويعني شطاني، العراق وياي بالساتر وادور مال، ترى اللي يتعامل ويا حسين مو اني، انا الوقف المغيسل دك رجل وياي، انا الوقف المغيسل دك رجل وياي، اسلفن بالزلم لحسين مجاني، بختنا بعلي السيستاني، بختنا بعلي السيستاني، ونعم بس شوف انتم هم بختكم علي السيستاني، لو ان منطيها واجب يشهد العباس ما يلحق يطير الشيخ الفلاني، كفائية وصل طفاركم لربي، كفائية وصل طفاركم لربي، مو قلت لك ثقيلة بطون نسواني، مرجع للأخلاق نقعد الديوان، ولكن بالحرب مشتيت شراني، مرجع للأخلاق نقعد الديوان، ولكن.